قلبي بين سطور مكبر من حاصر، قلبي بين سطور مكبر من حاصر، جناحه مكسور وفي كل محنة حاضر، مجرع المرار مسعف القدار، عايش ما بين مقص ومناشر. توقيع الزجال إبراهيم الرامي العرائش. من ديوان رياح الخاطر أقترح عليكم قصيدة شهوة الحروف. لهبت نار الشهوة في ذاتي، لهبت نار الشهوة في ذاتي، ذوبت التلج فيا ملي رمقت الحروف محنية الكفوف وطلقة سوالفة في الماء. ضحكت ليها وضحكت ليا ضحكة مقطرة من عيون حرشة خلوية، وقبل الشمس ما تغرب ويبقى الليل بينا مشبوه، لغيتها من الأعماق بحرقت الدمع السيلة من الحداق، إلى رادية تجيني متولة مسلمة بلا حزارة بلا غنان، جمرة حامية بلا دخان، مجنونة مجدوبة تهيج ريح الخاطر ومسوية ميزان. نصون ودها نسقل خدها، أنفض توبها من الخمال، نفك حالها من الخبال، كلمة شديدة صنديدة نحطها تاج على رأس القصيدة. وحنا على هاد العهد غير أنا وهي وربي شاهد، حتى كان اللي كان عمت سحابة وتغيم الحال، وبعد غراب من تراب عمره ما تهجى فلوحة ولا قرف كتاب، احتل ساحتنا واغتال فرحتنا واختخت وقال، الشوفة مكروهة والضحكة مكروهة ملي الرغبة هيجت الخواطر، الخلوة كانت مشبوهة. وبقات المعنى باهتة والقفلة فاتة، ما بين سطور طلت كلمة ملتمة، تبكي وتشهق وتحلف بلعمة باللي المعنى كانت حلمة وتغصبت في الماء، باللي المعنى كانت حلمة وتغصبت في الماء. السلام عليكم ورحمة الله.